السلام عليكم. عليكم السلام. واش راك حبيبي؟ والله لاباس الحمد لله. شحال مدوا لك الحاج؟ هاي كروستو. شحال مدوا لك يا بابا؟ 38 وليدي. 38. وشحال فيها الصبيغه هذه؟ ما فيهاش الصبيغه تاع la maison. شحال ماشية؟ ماشية 178. والسيد شحال ساومتو انت؟ لقيتها في 30، راني زدت له 8 ملايين. انت الحاج داير prix في راسك. انا داير prix، انا داير prix 300. راك تكبر بك كرشك الحاج، راك تكبر بك كرشك. ايوا. انا تسال عطاوها لي. ما عطاوها لكش. عطاوها لي غادي نقربعوني. شوف الحاج باين بلي السيد راه intéressé. ولا لك بعض ولا غنى نحيتو ال veste يا راني نشفق عليه، هو ما يشفقش عليا، عطاني 38 ولا نعطيها له باطل. صح انت داير prix في راسك. داير prix بصح ما يعطيه ليش، انا كان يعطيني prix. لا قلنا prix بيني وبينه وما يسمعوش، تسمعوش تاع انتم. قلنا ال prix، اعطينا prix اللي راه في راسك. بالك نقدروا نديروها بيناتكم، نخفروها بيناتكم. كي زاد دراهم نعطيه ال prix، مادام ما زادش دراهم. ايوا دوك هو ما على بالوش وراه واصله. يا على بالو بكلش. والله ما على بالو. يا وليدي اسمع، والله الا اللي عرفها وما تعرفها انت. سوق عباط. اسمع، تطمع في 10، تطمع في 20، تطمع تنحلي ال veste. راني مخلي 100. ياه في ابيزاني مخلي 100. حاول تشريها انت ب 400 normal تخليه 100. معليش الحاج انت شاري انت. اعطينا ال prix اللي في راسك. انا نبيعها له 220. بزاف. انا زيد. نهضروا sérieux الحاج 220. ايه واش ما يزكت فيه؟ اودي الحاجة هذه اودي. وراه هاك. انا عندي خير من الاودي. والاودي عاد مولاها مليحة، وانا هذه عندي كروستي مليحة. بارك الله فيك هنا. oui هذه هي، هذه كل واحد يعجبو وليدو. هذه هي. شو اعطيها لنا ب 40 نديوها وخلاص. الحاج ربح له الساتين ب 40 او زاد لك زوج. صح ربح له، انا زيد لي الاخرين اللي بقاو. اي بصح الحاج انت دوكا ما فهمتش روحك، ترى تعطينا ال prix اللي في راسك باش نفهم روحي، لا تزيد لي انت اللي بقاو نربحها له. الحاج قدام الرجال كاع عطينا ال prix اللي راه في راسك باش نقدروا نعرفوا نهضروا. انا قلت لك 210. قلت لك انا 220 مش انت راك تقول روح ما زيد تدخل كاع حجوط. لا ما يدخلش حاجة. شو خليها لي ب 40 نديها وربح لنا. توزات بعيدة طوموبيل على بليس يا جماعة. اسمع، الانسان ما يكونش طماع على اخر درجه، الانسان يعطي حق السوق. انت اللي عطاوها اللي جاها عطاوها له. صح الحاجة هذه فيها صبيغه. فيها صبيغه. او فيها صبيغه وما فيهاش، وكان فيها صبيغه. انت portail كل ما تسبقوش يحوف. الحاج portail حبيت comparer بطوموبيل، امشي كيف كيف. صبيغه واش فيها؟ صبيغه تاع la maison. فيها la malle شفتو من اللور. والله la malle. la malle. ولا سبقتو اقسم بالله غير فيه صبيغه. la malle صبيغه والله فيه، هذه وفيه. الحاج نعرف مليح هذه الطولة. كاع فيهم صبيغه، وحنا ما قلناش فيها صبيغه، وانا قلت لك ما فيهاش. هاي هنا صبيغه الحاج. ايه فيها صبيغه، هذه كاع مسبوقة. صبيغه تاع la maison. صح ماشي تاع 220، ماشي تاع 220. اسمع حبيبي يجيب بيا الوقت، ولكن ما والله ماني نجيب بك الوقت، انا نهضر sérieux والله غير فيها صبيغه الحاج. قلنا فيها صبيغه. ايه قصدي ماشي تاع 220. ها تاعش روح دير لها تاع كيما راه يدور السيد. les environs تاع كيما راه يهضر السيد. parce que انت parce que انت ما خرجتهمش، انا اللي خرجتهم. صح عندك الحق باه تقول كما يقول السيد. الحاج نهضروا في المعقول. انا نعرف السوق، نهضروا في المعقول. على بالي تعرف السوق. وكان ما تعرف، وكان ما تعرفش السوق، وكان ما تعرفش السوق تكلخ ليه. الحاج ربي يجيب الخير ان شاء الله. امين ان شاء الله وليدي. من الاخر 45 ديها ولا ما ديهاش؟ ربي يجيب السوق. امين ان شاء الله. صحيح ان شاء الله ربي يجيب لك ما خير منها. ربي يجيب السوق الحاج. بصح الحاج انت ماك داير prix في راسك، ماكش مفهم روحك. لا ماشي مفهم روحي، مش من العقل اش تحت كمل. اقطع حاله، اقطع حاله، شحال قطع؟ راك تاع 220 بزاف. ايوه صح 220. صح ايه. هو صح، انا مطرطق عينيا فيك ونخزر فيك صح ايه. نروح نحوس لك لوكال مليك. الحاج ربي يجيب السوق ان شاء الله. صحيح.